بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله क्या कहना ما شاء الله صحف إبراهيم وموسى صحف إبراهيم وموسى بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات
سبحان الله سبحان الله ما شاء الله لا إله إلا الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله لا إله إلا الله سبحان والله أكبر ولله الحمد ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر سبحان سبحان إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك